انا عموما موافق، اعمل اللي انت عايزه، ان مهما اتكلمت من هنا للصبح اللي في دماغك هيفضل في دماغك. اصل النور موجود والعقد موجود، بس انا اسف بقى مش هقدر اديك فلوس عشان تزور بيها الاتش ار بتاعك ده. خلي امك بقى تبقى تكذب لما يجوا يستعلموا، علشان انا مش هعرف اكذب. ادعي يا اكرم انهم يجوا وانا مش موجود. ماشي يا بابا، ومعلش سيبني اجرب. جرب يا اكرم. بس كنت عايز اقول لك حاجه بمناسبه الحد ده اللي انت شفته بره. حد مين يا بابا؟ الولاد دول اللي انت بتتكلم عنهم اللي بدأوا مستريحين. ايوه يا بابا، بس دول اي حد فيهم عنده بدايه بجد الا هنا. الحد ده يا ابني لما بيجي بيتجوز بيأجر اوضه 2 في 3 متر، مش شقة طويلة عريضة